السلام عليكم خوتي متابعي قناه امين شوب، مرحبا بكم اليوم ان شاء الله في فيديو جديد. كما كتشوفوا حنايا كنتواجدوا دابا في متجر نايك اللي كيتواجد بالدار البيضاء عين السبع. الناس راه عارفين هذا المتجر فين كيتواجد. بالنسبه لهذا المتجر هذا راه كيتواجد في عين السبع حدا الديكاتلون جهه لوطوروج. اليوم غنشارك معكم لي موديل اللي كاينين في هذا المتجر هذا والاثمنه ديالهم. ومرحبا بكم اخوتي، كما كتعرفوا راه النمره ديالي راه كاينه لتحت. كيف كنقول لكم دائما انا كنحاول دائما نقربكم من المنتوجات. ومرحبا بكم اخو. داروا فيها واحد الصول زوين، كتجيب هاد الستيل هذا في هذيك السلسله من الجنب. غنوريكم الثمن ديالها، هذه هي السلسله ديالها كيف كتشوفوا كتحل لها السلسله ديالها وفيها القب. زوين هذا الموديل هذا كما كتشوفوا. حاولت اني نشاركو معكم. هذه كتبقى ب 830 درهم، كانت دايره 1650. داروا فيها 50% ديال الصول، كتبقى ب 830 درهم كما كتشوفوا. اللور ديالها كتجي سامبل بهذا الموديل هذا. كتعرفوا هاد الموديلات راه معروفين. شاركت معكم بهذا الكوب فون هذا بهذا الستيل هذا، فيه واحد الكولور واعر. هذا الكوب فون هذا كتبقى ب 930 درهم، دايرين فيها 28% ديال الصوت. كاين اللي كوب فون بزاف كما كتشوفوا. هذا الموديل هذا حتى هو نوار بالكري بهذا الستيل هذه راه باش هذيك. هادو اللي كوب فون هادو بروفيسيونيل، راه كيكونوا ديال الرانين كما كتشوفوا هنايا. باش من التحت والليس من الفوق كما كتشوفوا راه 645 درهم باش كتبقى هاد الكوب فون هذيك. راه نوريكم واحد الموديل ديال الكوب فون راه غادي نلبسو في هذا الفيديو هذا باش تشوفوا الموديل كيفاش كيجي. فيها جوج ديال لي كولور تقريبا، شي ثلاثه ديال لي كولور. في هذا الكولور هذا حتى هو بوردو بالنوار كما كتشوفوا. هذا راه بروفيسيونيل رانين ديال رانين كما كتشوفوا. راه كوب فون ديال الجري معروفين، داكشي علاش كيكونوا زايدين شويه في الثمن ديالهم. كاينه في الغوج، هاد الغوج كامله كما كتشوفوا. نوريكم الثمن ديالها، كتبقى ب 460 درهم. هذيك دايرين فيها 50% ديال الصول. كاينه في هاد الكولور هذا كما كتشوفوا. هاد الكولور نوريكم الموديل كامل باش تشوفوه حتى هو. الناس راه معروفين هاد لي كوب فون هادو كيكونوا واعرين زوينين. انا كيعجبوني الصراحه هاد لي كوب فون، واخا غاليين شويه كما كتشوفوا. كيجيب هاد الستيل هذا راه كتلبسوا في البرد. هادو زوينين. هادي دايره 710 درهم، فيها 50% ديال الصوت، كتبقى ب 710 درهم. علاش كيكونوا غاليين شويه؟ تيكونوا بروفيسيونيل، داكشي علاش كيكونوا غاليين. يكونوا ديال الرانين ديال الجري، ديال الناس المحترفين اللي كيجريو في الماراطون، ولا كيديروا السبورت، يديروا الرانين، ولا كيطلعوا الجبال. موديلات زوينين هادو. هادي كتبقى ب 485. هاد الموديل هذا هو اللي غادي نلبس لكم باش تشوفوا هاد الموديل كيفاش داير. كتشوفوا هنايا موديل زوين. الناس اللي كيديروا الرانين في الجبال، كيديروا الطرايل، او اللي كيديروا الرانين في الشانطي، ولا كيديروا راه كيصلحوا لهم هاد لي موديل هادو. راه زوينين وكيتلبسوا. انا راه عندي هاد الموديلات هادو راه كنلبسهم في الشتاء والبرد. راه زوينين، كيكونوا خفاف وسخان كما كتشوفوا. الموديل كيجي واعر زوين. خاصنا شويه في الوزن خاصنا شويه السبور. زادين هاد الصيف هذا في الوزن الحمد لله، ولكن مع السبور ومع الرياضه ضروري عاوتاني نرجعوا الاجواء ديال الرياضه الحمد لله. كما كتعرفوا كنحاول نشارك معكم المعلومه فقط، ما كنفرضش على الواحد نقول لا راه المكازا ونشكر في السلعه ونشكر في المكازا ولا هذه. ما كنشكرش حتى شي حاجه. كنحاول نقربكم من السلعه ونشارك معكم الموديلات، وكنحاول نوريكم الاثمنه. كما كتشوفوا هنايا هذا الموديل ديال التاك اللي معروف، هذه بقى غير الفوق ديالها كيف ما كتشوفوا هنايا. هذه كتبقى ب 710 دراهم. الموديل هذه ديال التاك دايره سمول، وفيها لي طاي ديالها سمول الميديوم واللارج. راه كاينين راه شفتهم كما كتشوفوا. كيجي ستيل واعر الموديل هذا في البوردو. كاينه هذه حتى هي الفيست، هذه راه كان السروال ديالها حتى هي بقى غير الفوق ديالها. كما كتعرفوا هاد الموديلات هادو راه كيتباعوا الفوق ديالهم بوحدهم، كيكونوا مفرقين. الفوق ديالو بوحدو والسروال ديالو بوحدو، كل واحد والثمن ديالو. كاين اللي كيبغي السروال ديالو بوحدو، كاين اللي كيبغي الفوق ديالو بوحدو، كل واحد داكشي علاش كيفرقوهم. كما كتشوفوا هذه راه بقات فيها غير الاكس ال، هذه كتبقى ب 585 درهم فوق ديالها كما كتشوفوا. هو هذا. وهذه راه كيف قلت لكم راه الثمن ديالها هو هذا، راه كتبقى ب 710 درهم، فيها 50% ديال الصوت.
كانت دايره 1400 درهم، داروا فيها 50% ديال الصوت، كتبقى ب 710 دراهم. كاينه الجاكيط هادي دودون خفيفه زوينه حتى هي، نوريها لكم حتى هي، غادي نلبسها وتشوفوا الموديل كيفاش جاني. غنلبس انا غير السمول وغتشوفوا الموديل كيفاش جاني. غنلبس هذا الموديل هذا، هاد السمول هادي حتى هي ديال رانين، هادي كما كتشوفوا حتى هي راه بروفيسيونيل، هادي راه رانين ديال الجدري كما كتعرفوا. هذا هو الموديل كيجي ستيل بحال هكا كما كتشوفوا. هذا هو الموديل، واخا زادينا كما قلت لكم شويه في الوزن، جاتني شويه مزيره. سمول راه كتجي زوينه، تجيب اللبسه في اللبسه واعره كما كتشوفوا هنايا. هذا هو الموديل، كنحاول نوريكم الموديل واللبسه ديالو باش تشوفوا الموديل كيفاش داير والثمن ديالو حتى هو. كاين هاد الموديل هذا حتى هو كيف كتشوفوا هنايا. هاد السويت هادي حتى هي ديال الرانينغ ديال السبور، هادي كيف ما كتشوفوا هنايا حتى هي ديال السبور ديال اللبس كما كتشوفوا هنايا، ديال الطرايل. هادي ديال الطرايل بمعنى ديال الجري في سميتو في البيست ولا في الغابه، كتبقى ب 685 درهم. هادي ديال الطرايل اختصاصيه في الطرايل، نايك طرايل ديال الجري في البيست، كتكون في التراب. راه كاينين سبرديلات خاصين بالطرايل، ديال الرانين خاصين، راه معروفين هذوك لي موديل. كاين التيشيرت هذا اللي شاركت معكم في النوار، نوريكم الموديل كيفاش كيجي في هاد لاسين هادي من جهه الجناب ديال نايك. الموديل كيجي بهاد الستيل هذا كيف ما كتشوفوا، زوين حتى هو موديل قطن. عند الموديل هذا نوريكم الثمن ديالو شحال كيجي، نوريكم الثمن ديالو حتى هو كيبقى 285 درهم، كيبقى 285 درهم. كاينين موديلات بزاف. كاين التيشيرت هذا حتى هو ديال فرنسا، في هذيك الكوك مضروبه فيه في الصدر كما كتشوفوا هنايا، بيض بالبيض، يجي واحد ستيل زوين. هذا التيشيرت هذا كيبقى رخيص، كيبقى 165 درهم، دايرين فيه 50% ديال الصول، كيبقى 165 درهم. كاين هاد الفيست هادي جاكيط هادي ديال جوردن، جاكيت جوردن كما كتشوفوا، تجيب هاد الستيل هذا. كنحاول نوريكم الموديل كامل لي ديطاي ديالو كيفاش داير الثوب ديالو من الداخل كما كتشوفوا هنايا، الشبيكه من الداخل. هذا راه طاي سمول كما كتشوفوا، فيها لي طاي شايره، فيها سمول ميديوم لارج. الثمن ديال اخوتي كتبقى ب 655 درهم. هاد الجاكيط هادي جوردن سولد، هادي راه كتبقى ب 655 درهم سولد كما كتشوفوا هنايا. نوريكم اللور ديالها كيف كتجي، تجيب واحد ستيل زوين، تجي بحال هكا كيف كتشوفوا. كنحاول نوريكم لي ديطاي كاملين ديال الموديلات. شاركت معكم هاد القبيات هادو ديال نايك، حتى هما فيهم جوج ديال لي كولور، فيهم ثلاثه ديال لي كولور. هاد القبيات هذا فيها هاد الكولور هذا كتبقى ب 585 درهم. هاد القبيه لي طايره كاينين فيهم راه من السمول حتى الاكس ال كيف كتشوفوا. كاين هاد النوار ديالها حتى هي، نوار بالبلو، كتجيب هاد الستيل هذا. كنحاول نوريكم لي موديل كاملين باش تشوفوهم، باش تشوفوا الموديل كامل. كيف قلت لكم راه لي طاي كاملين متوفرين في هاد من السمول حتى الاكس ال، كتبقى حتى هي ب 585 درهم. الثوب ديالها راه سخون من الداخل كيف كتشوفوا، فوطه شي حاجه زوينه. هاد القبيه هادي حتى هي ديال نايك. شاركت معكم هاد الجاكيط هادي، الجاكيط هادي ديال الباش ديال نايك، ديال جاكيط نايك معروفه كما كتشوفوا. تجي ستيل مضروبه في هذاك الجيب من جهه اليدين تما، في هذيك السلسله ديالها الوسط. الثمن ديالها خوتي هادي كتبقى ب 1020 درهم. جاكيط هادي راه جاكيط واعر. هاد الجاكيط هادي فيها جوج ديال لي كولور، في هاد النوار هادي، في واحد الكولور حتى هو اخر حتى هو غادي نوريه لكم كما كتشوفوا هنايا. جاكيط شي حاجه كاليتي زوينه. كنحاول نوريكم الموديل والامتيازات ديالو والثمن ديالو باش الناس يعرفوا الموديل كيفاش داير. كيف في هذا البلو مارين هذا نفس الموديل اللي وريتكم، نفس الستيل ديالها، الجيب ديالها من الجناب هنايا من جهه اليدين، لي كود ديال اليدين، السلسله من جهه الصدر حتى هي طويله. كتشوفوا موديل حتى هو راه فيه لي طاي كاملين،
من السمول حتى الاكس ال هادي. وبالنسبه للموديلات هادو راه السمول راه كتلبس الميديوم، واللارج راه كتلبس، والميديوم كتلبس اللارج، واللارج كتلبس الاكس ال، والاكس ال كتلبس الدوبل اكس ال. هادو راه كيكونوا طايات امريكان، داكشي علاش كيكونوا مفخفخين شويه في لي طاي، كيكونوا شويه لي طاي. كاينه الجاكيطه هادي حتى هي دايره كامله قطن كيف ما كتشوفوا، ماشي بحال الموديلات اللي كنا شفنا دابا. هادي راه ماشي ديال الباش، هادي راه قطن كما كتشوفوا، سخونه، موديل زوين هذا حتى هو. هادو راه ديال اللبس، هادو راه ماشي ديال السبور، موديلات لايف ستايل كما كتشوفوا هنايا. كتبقى ب 1035 درهم هاد الموديل هذا ديال كتبقى 1035 فيها غير هاد الباج هذا. بالنسبه لي طاي اللي فيها راه فيها من السمول حتى الاكس ال. كيشاركش معكم اخوتي هاد الفابور ماكس هذا في هاد الكولور كتشوفوا، فابور ماكس. كنحاول نوريكم لي الموديل كامل، لا فينيسيو ديالو، كاليتي ديالو، شي حاجه زوينه. كتبقى ب 1310 درهم هاد الفابور ماكس هادي. فيها جوج ديال لي كولور، في هاد الكولور هذا حتى هو، حتى هي كتبقى ب 1310 درهم هاد الزيتيه كما كتشوفوا هنايا. هادو راه سولدي، كيبقاو سولد هاد الموديلات هادو، راه كانوا زايدين شويه في الثمن كيف ما كتشوفوا. كاين هاد الموديل هذا حتى هي فابور ماكس، كتشوفوا العلامه ديال فابور ماكس. تجيب هاد الستيل هذا، كتجيب واحد الستيل ديال الكوبرا في نفس الوقت فابور ماكس. كتشوفوا الثمن ديالها هو هذا. كاين هاد 2090 في الابيض شاركتها معكم حتى هي. كنحاول نوريكم لي موديل كاملين ولي ديطاي ديالو كاملين، كنحاول نوريكم السبرديله من التحت من الفوق. الثمن ديالها كيف قلت لكم كتبقى ب 1060 درهم هذه. لي طاي كاملين كاينين، الويت، الناف، الديس، الأونز. كاين هاد 97 هاد 95 هادي كما كتشوفوا. درا كانوا وصوني عليها بزاف ديال المتابعين. هاد راه فيها 43 كتبقى ب 1185 درهم، بقات فيها غير 43 هادي. كاين هاد الموديل هذا حتى هو كيف كتشوفوا هنايا، دار الموديل زوين حتى هو، اوريجينال حتى هي بالطبع، مغازه كامله اوريجينال. مكاينش شي واحد اللي غادي يشككنا في السلعه ديال هاد المغازه هادي. ما كنحاولش نشكر السلعه، ولكن هذيك كنحاول نقول هذاك الشيء اللي شافت عينيا واللي شدات عيني واللي شدات يدي. هذا هو الثمن ديالها اخوتي في لابواط كتشوفوا، وهذا الثمن. كاين هاد فابور ماكس هادي حتى هي كيف كتشوفوا. فهاد الكريه هادي راه معروفه، هادي راه هي اللي كتباع بزاف. كتبقى حتى هي ب 1365 درهم. هاد راه سولدي، دايرين فيها 40% ديال السولد. كاين في هاد الكولور هذا حتى هو، هادي راه زيد على شويه تقريبا في البلو، بلو بالغوج، نايك بالغوج كما كتشوفوا، الشحطه بالغوج. نوريكم الثمن ديالها هو هذا 1500 تقريبا شي حاجه. فيهم دايرين فيهم 40% ديال السولد كما كتشوفوا، 1500 5 دراهم. كنحاول نوريكم الموديل كامل كيف قلت لكم، كنحاول نوريكم لي ديطاي ديالو، كنحاول نوريكم السبرديله كيفاش دايره من التحت من القدام. كنحاول نقلبها لكم من جميع الزوايا باش تشوفوها، باش اي واحد عجباتو شي حاجه يمشي للمغازه، اولا ما عجباتو شي حاجه المهم ياخذ فكره وصافي. كما كتشوفوا هذا هو الثمن ديالها اللي وريتكم. كاين هاد النايك فليكس كما كتشوفوا هنايا، نايك فليكس اكسبيريونس فهاد البلو هادي كتبقى ب 840 درهم. الموديل هذا زوين جديد حتى هو، يجيب هاد الستيل هذا ديال الرانين فهاد البلو مارين، بلو مارين هادي كما كتشوفوا هنايا. كنحاول نوريكم الموديل كامل كيف قلت لكم، كيجي موديلات زوينين. كتبقى ب 910 درهم هاد البلو مارين هادي. ولي طاي اخوتي راه كاملين متوفرين، راه كاينين كاملين تقريبا، راه السات، الويت، الناف، الديس، الأونز، الدوز كاملين كاينين. مرحبا بكم. كاين هاد الرياكش هادي، نايك رياك فهاد البلو هادي كتبقى ب 1090 درهم كما كتشوفوا. لابواط ديالها هي هادي كتجيب هاد الستيل هذا. كاين هاد النايك كويست كتعرفوا، هاد اللي راه معروف، هاد النايك كويست تجيب هاد الستيل هذا
النوار بالشحطه بالاحمر، معروفه حتى هي زوين هذا الموديل هذا. نوريكم الثمن ديالها كيف الثمن ديالها شحال كدايره، كتبقى بتبان 140 درهم هاد النايك كويس. هذا هو الموديل اخوتي، هذا هو الثمن ديالها اخوتي، كتبقى ب 840 درهم كيف قلت لكم اخوتي. شاركت معكم هاد لي سيرفات هادو ديال لي غارسون الدراري الصغار. كيف قلت لكم هاد الموديلات هادو ديال لي غارسون راه كاين فيها لا طاي اكس ال. الاكس ال هي ليكيفالون ديال السمول، هادي كتبقى ب 345 درهم. هاد الاكس ال ديالها ديال الدراري الصغار راه كتلبس السمول. انا غنوريكم الموديل كيفاش كيتلبس باش تشوفوا الموديل كامل. انا راه كنلبس بعض المرات سمول بعض المرات الميديوم. هذا هو الموديل اخوتي اللي وريتكم، راه كيلبس سمول كيف ما كتشوفوا. راه الاكس ال ديال الدراري الصغار كتلبس سمول. انا راه كتجيني زوينه مزيانه كيف ما كتشوفوا. هذه لا فيست كتجيني مسانتريه بالنسبه للناس اللي كيلبسوا السمول. انا دائما راه كنقب نقيباش. بعض المرات كنمشي لبلاصه ديال الدراري الصغار كنلقى بياسه اللي كتجيني قدي، سواء في التيشيرتات سواء في لي فيست سواء في الجاكيطات. والثمن حتى هو راه كيكون مناسب كما كتشوفوا. هذه راه دايره 345 درهم. راه فيها جوج ديال لي كولور، فيها هذا النوار هذا وفيها واحد البوردو حتى هو غادي نوريه لكم من بعد ملي غنساليو. كما كتشوفوا درنا واحد شويه كريشه. والحمد لله على كل حال. كاين هذا الموديل هذا حتى هو ديال الدراري الصغار. بالنسبه للدراري الصغار راه تبارك الله راه داير 310 درهم كما كتشوفوا. راه الاكس ال ديالها راه هي كتلبسني، راه تجي قد الاكس ال ديالها. راه فيها سمول ميديوم لارج اكس لارج. هادو ديال الدراري الصغار. اكس ال راه هي السمول ليكيفالون ديال السمول. انا عطيتكم هذه المعلومه هذه باش الناس اللي كيلبسوا السمول راه يجيوهم هاد الموديلات هادو. الموديل اللي وريتكم قبيله كاينه في هذا البوردو هذا اللي وريتكم دابا دايره 560 درهم كما كتشوفوها هنايا. غنوريكم المانكان ديالها باش تشوفوها. اكس ال هي هذه راه كتلبس، هذه راه زوينه راه تلبسني حتى هي. تجي قدي هذه. غنوريكم المانكا كيفاش كتجي في المانكا بهذا الستيل هذا كيف ما كتشوفوا. راه كاين حتى السروال ديالها حتى هو راه الاكس ال راه كيلبس سمول. كيف قلت لكم بالنسبه للناس اللي كيلبسوا السمول راه يجيهم هاد الموديلات ديال الدراري الصغار لي كيدز كما كتشوفوا. انا راه كيجيوني لي فيست ديال الدراري الصغار، كيجيوني ستراول. راه بعض المرات كنلبس سمول بعض المرات كنلبس الميديوم. كيف كتشوفوا هذا هو السروال ديالها، هو هذا السروال ديالها كيبقى ب 445 درهم. كيف كتشوفوا 445 درهم في هذا البوردو. والنوار ديال الاخرى حتى هي راه كاين السروال ديالها. كاينه هذا الموديل هذا حتى هي ديال نايك اير. هاد السويج هادي راه سخونه حتى هي ديال لي زونفو ديال لي غارسون. كتبقى ب 310 درهم. راه فيها جوج ديال لي كولور. في هذا النوار هذا فيه واحد البلو مارين حتى هو غادي تشوفوه. ومرحبا بكم اخوتي، وكنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. وما تنساوش الاشتراك في القناه وما تنساوش الجيم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.